الحركة النبوية، الفصل الثاني من كتاب الظاهرة القرآنية تاع مالك بن ناوي. جماعة كما قرينا كامل في البريمير، أنا تلميذ مسلم والديماري لوندوكترينمون من جهة ما بوساوناش نفهموا الظاهرة الدينية، ما بوساوناش نفهموا شنو هو الدين، ما بوساوناش نفهموا شنو هو المنبع الروحي اللي فينا. حفظوا لنا قالوا لنا أنت مسلم، أخرج للزنقة تصلي تزكي تصوم راك مسلم، أنت إنسان موهوب. It's like different. عن الإطار النبوي، عن الحركة النبوية، المقصود هي الانترفونسيون، ظهور شخص أم شخصية كما نقولوا ذو سمات إنسانية نشوفوهم من بعد في الشخصية النبوية، بصح اللي راح هي الآن تدخل سيتادير ألفا انترفينير وتجيب رسالة جديدة بإرادة التغيير وتكون مصدر لديانة جديدة. امام الحركه النبيه نقدروا نديماريو من سيدنا ابراهيم، سيتادير الديانات الابراهيميه السماويه، بصح من قبل لقينا واحد لا فيغور اللي ما درسوهاش بزاف وفيها واحد التقارب مع الديانات السماويه الابراهيميه اللي ما نقدرش ننكروها. نبداو. Plusieurs millénaires avant Jésus-Christ, apparaît en Perse une doctrine qui est peut-être la première religion monothéiste, le zoroastrisme. Son prophète se nomme Zarathustra. زرادشت، زورواستر، الزورواستريزم، الزرادشتية، ديانة بلاد فارس اللي دامت في الألفية الأخيرة قبل الميلاد، والآثار ديالها دام حتى وصول الفتوحات الإسلامية إلى بلاد فارس. كي لحقت الفتوحات الإسلامية إلى بلاد فارس ما لقاتش أرض قاحلة قحط، لقات حضارة على بها من كبار الناس الحضارة الإسلامية منينها بلاد فارس، الرازي، عمر خيام، الغزالي. أما بعد القضية مع زورواستر مع زرادشت، هذه الشخصية اكزيستات ما اكزيستاتش ماشي هي القضية. نقدروا نطرحوا القضية تاع اكزيستا ما اكزيستاش على كل الشخصيات البعيدة في الزمن، لكن المشكل ما تطرحوش هكذا، اطرحوا على قضية الفكرة، ماذا جسد. Les lieux de culte sont les temples du feu. C'est dans ces bâtiments où les non-parsis ne peuvent pénétrer que les prêtres entretiennent la flamme sacrée. Les Parsis considèrent en effet les 4 éléments, le feu, l'air, l'eau et la terre, comme divins. Le feu représente la lumière de Dieu. Le fait qu'il ait besoin de l'homme pour être entretenu, contrairement aux autres éléments, rappelle le pacte conclu entre Ahura Mazda et l'homme. Le feu est donc le lien entre Dieu et les humains. في الرواية الأصلية ديالو يقول لك هو خلقا من نور، سيتادير حين ما زاد جاء تالي الدنيا كان كما نقولوا فرج، عاش في عزلة، عاش في اونيزولاسيون، في تأمل للكون، وفي هذا التأمل للكون أتاه الوحي، نبأ شخص من نور ظهر له وقال له باللي أنت نبي. حينما بدأت الدعوة ديالو قرب الملك دخل للحبس، خرج من الحبس داوى الملك، وهذاك الملك بالفرحة اعتنق الديانة وعممت الديانة الزرادشتية. Si vous considérez une religion comme ayant forcément un prophète, le zoroastrisme est la religion révélée la plus ancienne au monde. Parce que Zarathustra est le prophète le plus ancien. C'est le premier au monde. Zarathustra, le prophète des Parsis, enseignait une morale reposant sur le bien et le mal, la lumière et les ténèbres. C'est l'une des raisons pour lesquelles le philosophe allemand Nietzsche l'a choisi pour son célèbre ouvrage « Ainsi parlait Zarathustra ». Le prophète aurait vécu au nord de l'Iran actuel, vers l'an 1000 avant Jésus-Christ, proclamant Ahura Mazda comme Dieu unique et prêchant que chacun doit choisir entre le bien et le mal. في الميثولوجيا، في العقيدة، هي كاين 3 مراحل لو بيان ابسولو، أي عندنا عمم الخير، هي قبل الخلق وإن كان إلا الله، قبل من وضع الخلق محاط به الأخلاق ديالو من مصنوعة من نور، الملائكة. عندك the moment of struggle، سيتادير الحياة، وهي كما نقولوا مواجهة ما بين الخير والشر، اللي في النهاية لازم يفوز الخير. وعندك في النهاية مرحلة عاود يفوز الخير، العقيدة تاعهم مبنية على هذا الشيء. بس كيف الوقت مقسم إلى 3 مراحل في الديانة الزرادشتية. كل ديانة كما شفناها عندها الميثولوجيا الأولى ديالها حبرها فكرة الخلق،
كيف صنع الخلق، لماذا صنع الخلق. وعندنا النقطة الثانية اللي تجعلها ديانة وهي العقائد. العقيدة الأولى ديالها وهي الرب الواحد الموحد الذي ليس له نسب أم كفؤا أحد، ما كاش مثال لهذا الرب. سيتادير رانا دخلنا الآن بقوة في فكرة لو ديو يونيك، خرجنا من فكرة الآلهة المتعددة ودخلنا في فكرة الرب الواحد الموحد مع الدعوة تاع زرادشت. الرب في الديانة الزرادشتية رافع اسم أهورا مازدا. العقيدة أنه خلق الإنسان بحرية الاختيار عكس الملائكة. النقطة الثالثة وهي الإيمان بالملائكة والشيطان، لو بيان ابسولو، الإيمان بالخير التام. عندهم ثاني فكرة اليوم الآخر وفكرة المهدي المنتظر المخرس. كاع واش راني نقول ايفيريفيابل جايز، ما تشوكاوش، و سي تو طافي نورمال ان كاين مزج ما بين الحضارات، مزج ما بين الرسائل الدينية. ومن العقائد ديالهم هي أن في هذه الدنيا هذه هي مواجهة ما بين الخير والشر، وفي النهاية بعد الحشر وبعد الحساب وبعد أن يكون سواء الجنة سواء النار كاين لا دوميناسيون دو بيان ابسولو في إطار العيش في إطار الرب، سيتادير الرب يفوز. Dans le temple du feu d'Udvada brûle de manière permanente la première flamme divine allumée en Inde. Je ne suis pas autorisé à entrer dans l'enceinte du temple. Les fidèles, eux, commencent par se laver le visage et les mains en récitant la prière du Kusti, cette ceinture qui est le signe d'appartenance au zoroastrisme. Les interdits sont très stricts. Les Parsis sont une communauté endogame. Seul l'enfant issu d'un père Parsi fera partie de la minorité. Il n'y a donc aucune conversion possible. En suivant cette règle, les Parsis ont perdu presque la moitié de leur population en 50 ans. Le renouvellement ne se fait plus. من الطقوس الأولى عندك بعد الإيمان بالرب الواحد، عندك صلوات 5 مرات في اليوم، عندهم تقديس النار، عندهم لا سيبولتور كيف يدفن، عندهم واحد التحريمات في الأكل. Voilà. C'est un de nos dépôts mortuaires ici. Quand le corps arrive, ceux qui le portent amènent le défunt par ici. Par ici, les portes s'ouvrent et le mort est amené pour son bain rituel. Le corps est lavé dans cette pièce vide où les non-Parsis ne sont pas admis. نريقليو الحياة والموت واش كاين في وسطها. كخاتمة لهذه الفكرة سيتادير الحركة النبوية حبيت نبداها بهذه الفكرة لأن الكتاب ديالو لافيستا هو كما نقولوا من أقدم الكتب اللي ثبت عليها علم التاريخ وعلم الآثار، سيتادير 1000 قبل المسيح. حتى التناخ وهو الكتاب الأصلي العبرية لبنو إسرائيل ما كاش كتاب يرجع لذاك الزمان. يستحيل تجوز عن القضية الدينية وما تتكلمش على الزرادشتية والتأثير ديالها في الديانات الأخرى عبر الزمن وعبر الجغرافيا يستحيل نكره. المقصود بهذا الفيديو بوضع زرادشت كالرمزية الأولى للشخصية النبوية، سيتادير الشخص يأتي ويغير بإرادته بعمله برسالته في فكرة واحدة وهي توحيد الرب لا إله إلا الله، هي أن دخلت الإنسانية في مرحلة جديدة وهي الآن الإنسان بإرادته التغييرية يقدر يغير الوضعية الاجتماعية. والنقطة الثانية لم يبقى لكل قبيلة بفكرة عصبية الرب ديالي الرب ديالي الرب تاعك الرب تاعك، كاين إله واحد. إذا توحدنا في إطار فصنع العجب من حضارات، وإذا بقينا في كل واحد الرب ديالو الرب ديالو حنكملوا نتقاتلوا. والتاريخ أحسن دليل على ما جرى في إطار الإمبراطورية الفارسية حينما تناقت هذه الديانة. وعلى هذا الكلام نقول لكم نتلاقاو في الفيديو الأخرى اللي راهي جاية ونحن ندرسوا شخصية وكاريزما الشخصية النبوية أو سونس أركيتيبال، سيتادير نستعملوا البسيكولوجيا والذهنية تاعهم. محاولة عبر دائما كتاب مالك بن نبي. كاع واش راني نقول مرة أخرى ايفيريفيابل. بقاو على خير، روحوا في امان الله، روحوا فيريفيو بروحكم. تشاو.